توجه وليد اليوم إلى مدرسته سيرا على الأقدام، ولكن دون أن ينتبه أن يأخذ مظلته معه. وصل إلى الصف وكان مبللا بشكل تام، فطلبت منه المعلمة أن يتوجه إلى غرفة الناظر. طمأنه هذا الأخير بأن سيحضر له منشفة ومن ثم يبدل ملابسه. طلب له فنجانا من الشاي. شعر وليد بالسعادة العارمة، ومن منا لم يشعر بهذه السعادة عندما يجلس في غرفة الناظر. بدل ملابسه على عجل في الغرفة المخصصة لذلك، ثم توجه إلى الصف ليكمل نهاره الدراسي وكأن شيئا لم يكن. وأنتم يا أصدقاء لا تنسوا المظلة وأن تتابعوا أخبار الطقس.